عسلامة ناس كل، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا شيف. رجعنا لكم بعد سيدي رمضان، نرجعوا للجونة ونرجعوا لدبارتنا ونرجعوا ل les menus نتاعنا الخفيف et surtout ساهلين. اليوم معايا شيف وجدي. عسلامة شيف، احوالك؟ ça va؟ لاباس عليك؟ رجعنا للجو، رجعنا في forme. رجعنا في forme وشوية تعب وما الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. توا نرجعوا فطور صباح، فطور قايلة، voilà والله. وعينا من الدبارة، وعينا من الدباير رمضان كامل واحنا نصنفوا وكل. عملت منيو باش نخرجوا اللي عندنا في ال congélateur. يعطيك الصحة. اللي فضل. اللي فضل. باهي، انا هاني ما قلت شيء، خليك انت تدخلنا شنو. voilà bon، بالنسبة لليوم قلت menu deux en un. هو اللي هو شنو؟ فما برشا عباد يعملوا العصبان في رمضان، فما برشا عباد يقعدوا لهم العصبان نتاع العيد. نتاع العيد. شنو باش نعمل؟ باش نعمل عصبان مفور. اي. تحته صوص نتاع مقرونة جارية. اي. والعصبان بزايد هو، فما عصبان اخرى باش نعملوها مكفنه ومعها صحين مقلي، يزي في البركة. في الف الف بركة. وباش باش نحليو؟ خبيزه دراع بزقوقو. هاو رجعنا للقهوة العشية، رجعنا للغير ال goûter، رجعوا الصغار صباح وعشية. نقصوا شوية على حلو العيد. باهي OK، donc باش نعملوا خبزه الدراع بزقوقو. بزقوقو. الدراع هو اللي بزقوقو. مخلط يعني. مخلط بزقوقو. باهي، نشوفوا مع بعضنا من بعد باش نعملوهم des formes individuelles. des formes individuelles. باهي chef، OK donc دباره هايلة خفيفة ذكية نقول انا، خاطر بنفس الحاجة باش نعملوا deux recettes. نشوفوا مع بعضنا بعد les étapes شنو باش نستحقوا. باش نستحقوا من عند L'Épi d'Or الفارينه بالطبيعة، باش نستحقوا زاده كيف كيف المقرونه من عند L'Épi d'Or، مقرونة فل، حليب demi-écrémé نتاع Délice، fromage كيف كيف Délice donc saveur gruyère fromage râpé، وعندنا les sauces mayonnaise ketchup moutarde نتاع بونا. هذوما les ingrédients باش نستحقوهم في الكوجينه، ما غير ما نساو بالطبيعة Lila Extra. donc هنا عندنا le format jumbo l'équivalent de deux rouleaux، وعندنا زاده كيف كيف Lila liquide vaisselle بال agrumes و l'eau de javel بال citron. donc هذوما اللي باش نستحقوهم في كوجينتنا. كوجينتنا من عند كويزينا كالعادة، donc avec un plan de travail من عند Marmotec effet marbre. وشيف بالطبيعة باش نحطوا الجاتو في ال four نتاعنا من عند Biolux، ال frigidaire نتاعنا petit électroménager اللي باش نستعملوه زاده من عند Biolux. donc هذوما les ingrédients، هذايا الماعون نتاعنا. احنا نبداو tout de suite في ال recette الاولى. donc نبداو chef بال recette الاولى. باش نبداو؟ باش نبداو ولا salé؟ لا باش نبداو بال salé. بال salé. ميسا انا لهنا العصبان حطيته يتفور في الماء. ساعة نحب نفكر اللي احنا العصبانات نتاعنا خرجناهم يظهر لي في كل دار تونسية، نحلوا كل congélateur نلقاو كعيبات عصبان مخبيين، يا من العيد يا من رمضان يا من اي مناسبة، ديما العصبان موجود في ال congélateur. مانيش احنا يظهر لي باش نعطيو ال recette تاع العصبان، التوانسة الكل تعرف تعمل عصبان. هذه دبارة من الدباير اللي عندنا، حتى بكعيبتين عصبان صغار نجموا نعملوا المنيو نتاعنا. OK donc اللي عنده كعبات عصبان يخرجهم ويتبع معنا الدباره نتاع اليوم. voilà. العصبان حطيته يتفور à peu près حكاية سويعه سويعه ونص وحده في الماء. مي ونقفلوا كاسكيس ونحطوه يتفور هكاكا وحده. وحده. باهي. تنجم زاده ميسة par exemple كان معناتها، خاطر احنا ماك تعرف الوقت تاع ال tournage معناتها سير سويعه، عندنا سويعه bon. اللي معناتها في الدار تنجم تعمل الصوص نتاعها من اللوطه وتحط العصبان نتاعها تتفور. باهي مع بعضه. مع بعضه. OK. هوني باش نحط الزيت يسخن. هذه الصوص نتاع المقرونه الجارية. الجارية. OK. باش نحطوا الزيت يسخن ونحضروا البصل نتاعنا. donc عندنا البصل الشتوي مقصوص جيد. voilà. عندنا الطماطم والهريسه العربي. الهريسه العربي. voilà. باهي نبداو. حطينا الزيت. حطينا الزيت. نزيدوا عليه البصل. نزيدوا البصل، نقليو فيه البصل. بزايد شوية بصل خاطر هو اللي باش يعطينا التختوخ ويعطينا le goût بنين برشا. ريتو لهنا الماء هذايا تو باش نمرق به. باهي، باش نستعملوه هو نمرقوا به ومنه هكا يفورنا في العصبان. باش يتفور في العصبان، خاطر العصبان كي يتفور ميسا سايب الماء نتاعو، نتاع اللفاح، نتاع الصلق. on profite من اللفاح هذاك. اي، باش تجيك معناتها المقرونه نتاعك تجي مطعم نتاع العصبان. OK. هوني نحط البصل يتقلى ونزيد عليه طماطم معجونه. طماطم معجونه قداش؟ مغرفتين هكاك؟ مغرفتين هكاك. قبل ما نمرقوا بالماء اللي قاعدين نفوروا فوقه العصبان، كما قال لنا شيف وجدي، العصبان كي يتفور باش يسيب شوية من الماء نتاعو، والماء هذاك باش يبدا مفوح باللفاح نتاع العصبان، donc on va retrouver ال goût نتاع العصبان déjà في المقرونه الجارية من الاول. Voilà. باهي. نحيو الكسكاس. نبداو نمرقوا. ونمرقوا بالماء نتاعنا. Donc دوبا نخليوها دوبا تتقلى شوية، directement نبداو نمرقوا بشوية بشوية. Voilà. Déjà كي يبدا الماء سخون directement ال cuisson تكمل ما تقفش. يعطيك الصحة. نمرقوها بالقدا. اي موجة مقرونة جارية باش تجي. حاجة جارية. هذه هي ال recette نتاع المقرونه الجارية، يظهر لي قعدت من بعد نزيدو نمرقوا نسقطوا فيها المقرونه وكهو. في هز يدك بالطبق. لا تتحرق. به. OK، خليهم الى العصبان يتفور في عقله ومن بعد نشوف كيفاش الشيف باش يكمل يحضر لنا ال recette. هذه ال recette الاولى حاضره. شنو نتعداو توا؟ توا نتعداو خبيزة الدراع. نتعداو للرسمي توا، خبزة الدراع هذه بالزقوقو. Donc هذا شيف لا تفهموا ريحة زقوقو ولا تفهمها ريحة دراع، مخلط هذا mélange. مخلط بالزقوقو. ريحة زقوقو ظاهرة معناها. Donc لهنا عندنا mélange، كيفاش نعملوا؟ نعملوا mélange زقوقو مرحي. هو راهو زقوقو مرحي وتخلطوا بالدراع. وفما اللي يتباع فاس حاضر. زقوقو دراع هكا حاضر؟ حاضر يتباع. ايه OK. هاي بالصح فاش نكايلو؟ كالعادة. كالعادة، كالعادة والعوايد. اعطيني شفاك الحكة نتاع الزيت، الدبوزه نتاع الزيت هذيكا، وهذه خلي نصوروا بالكدا، تبعوا ال recette بالكدا. باهي. ناخذوا كيل صحفه. كيما الصحفه هكا ماذا بيكم صحفه صغيرة كيما هكا ولا كيس. زقوق وزوز سكر وزوز فارينه، و bien sûr كل واحد والكيل نتاعو معناها باش يكيل، تخلي نفس الكيس ولا الصحفه اللي كيلت بها كيل بها كل شيء. قعد لنا تو. عاد العظم. عملنا الشايح الكل تو. عاد العظم. تو عندنا الزيت. الزيت. صحفة زيت. Les recettes نتاع شيف وجدي لا ماعون، لا تبذير، لا ميزان، كل شيء خلط مع بعضه وحط في الفورمة نتاعك. فيها حليب هذه؟ Bien sûr. فيها صحفه حليب. فيها donc صحفه زيت وصحفه حليب، هذوما توا الحاجات ال liquides معناها اللي باش نستحقوهم. باهي. عندنا توا صحفه عظم. كيف كيف نكيلو صحفه عظم؟ لا لا كل قدر 4 هكاكا كعبات. هكاكا. يجيو 3 4 كعبات. انت وكبر كعبة العظم يجيو ما بين 3 و4 كعبات. هوني يظهر لي احنا بجينا 4 كعبات عظم يجيو قد قد صحفة. يظهر لي ناقصنا كانك ال touche finale. شوية عطرشية. شوية عطرشية بالطبيعة. خبز الدراع لازمها كل شوية العطرشية باش فواحة. فوحة وبنينة. هوني نجمو نحطو كعبات تمر، نجمو نخلطوها كيما نحبوها. زبيب، حاجات كيما هكا. وعندنا sachet خميرة. بالطبيعة ما نساوش sachet الخميرة باش تنفج لنا وتطلع لنا. Donc نعاودو 3 صحافي mélange ما بين الزقوق والدراع، صحفتين سكر، صحفتين فارينة، صحفة زيت، صحفة حليب، وصحفة عظم، sachet خميرة. يعطيك الصحة. قولك شيف. والله. ونركضوا هذا الكل بال batteur mono نتاعنا بيولوكس بالطبيعة. Les lames نتاعو acier inoxydable، silver، noir. Donc directement فيه يظهر لي شيف 5 vitesses fonction turbo زاد. Voilà. Voilà donc directement نركضوا هذا الكل وال recette تكون حاضره. بالحق اليوم ما يظهر لي نتاع واحد ça y est تعب من دبارة رمضان وتعب من وقفة الكوجينة، جبنا لكم أسهل حاجة تنجموا تحضروها، مقرونة جارية ونفس العصبان باش نعملوا عليه صحن مقلي. وهاكم شفتوا زاد ال recette نتاع ال dessert، تمشي dessert فطور الصباح goûter 3 en 1. 3 en 1. Voilà. Donc احنا اخترنا باش نعملوا des formes هكا individuelles، اما تنجموا زاد تعملوها خبزه جاتو كبيرة وبالطبيعه تقصوها des morceaux، كل واحد شنو يحب. ريت زقوق وميسه؟ اي ال texture نتاع الزقوق وخرجت توا ظهرت. اي خاطر كان جات فارينه راهو ماهوش منمش هكاك. لا لا. والله بنين اللي يحبوا الزقوق، علاش نقعدوا ما نستعملوا الزقوق وكان في من المولد المولد، يعني نجموا نعملوا بالزقوق des recettes بنين وصحي زاده الزقوق. بالطبيعة ما نعبيوش les formes نتاعنا للاخر، نعبيو 3/4 باش من بعد كي تتنفخ بالخميره ما تخرجش وجينا ال forme مزيانه. نكمل نعبيهم ميسة ونحطوا نطيبوا 180 degrés à peu près. حطينا احنا déjà ال four يسخن 25 minutes 180 درجه. ال four نتاعنا كيف كيف de la marque بيولوكس 15 programmes chaleur tournante كيف كيف باش نحطوا يطيب لنا المفين هذوما ولا جاتو ولا كب كيك ولا شنو نسميوهم، ال forme بركة حاسيلو الجاتو نتاعنا يطيبوا من الفوق ومن اللوطه. وشاف يظهر لي نجم نمشي لل rubrique نتاعي ونرجع لك خاطر حسيتك امورنا واضحة بكدا بكدا. اي امورنا واضحة. خليو شاف يكمل يعبينا les moules بال mélange نتاع الجاتو. يظهر لي تعمل لنا خبزه كاملة كبيرة هذه. تعمل لنا 3 4 كعبات هكا من ال forme هذيا ولا نجموا نزيدوا خبزه كبيرة. Voilà. زيد لنا شاف كان هكا خبزه كبيرة شوف لنا moule وزيت. فما حتى مشكل. ومن بعد نخليو زاده كيف كيف المقرونه تهز غلوه بالكدا، نزيدو نمرقوها يقعد كان باش نسقطوا فيها المقرونه. وبالطبيعه شاف شقولك كان تعمل المقلي مادامني انا جيت. هذاك اش باش نعمل ميسة؟ قدم في المقلي. باش نحضر المقلي نتاعي فلفل وطماطم وبطاطا. وبطاطا. ومن بعد نخليه كي ترجع لي نعملوا العصبان. به مالا خليني انا نمشي لل rubrique نتاعنا مالا chef healthy. chef واجد باش يحط لنا الجاتو في ال four و bien sûr باش يعمل لنا صحن مقلي لل recette الثانية ونرجعوا من بعد. رجعنا مع بعضنا في ال rubrique نتاعنا مالا chef healthy، ال rubrique اللي توا استانستوا بها مع notre nutritionniste نهال بيجي. بالطبيعة زاده استانستوا بال partenaire نتاعنا سوتوفاب. سوتوفاب اللي عنده كل ما تستحقوه لتاثيث الدار، que ce soit les salons، les tables basses، les chaises de la table à manger، la table à manger. donc تلقاو عنده كل ما تستحقوه. عنده 14 showrooms un peu partout في تونس، وبالطبيعه تنجموا تدخلوا على site web sotufab.tn، تنجموا تعديو une livraison à domicile directement، تختاروا le modèle ويجيكم بالطبيعة حتى الباب الدار avec une livraison gratuite. نهال، اليوم على شنو باش نحكيو؟ Alors باش نحكيو على ال microbiote intestinal، اللي هي قبل كنا نسميوها la flore intestinale. تظهر هكا حكاية compliquée. en fait هما c'est des bactéries يعيشوا معنا، يتعايشوا معنا، حاجتنا بيهم. donc ال rôle نتاعهم surtout على digestion وعلى l'immunité. ثم certains rôles aussi، معناتها les études توا en fait en cours، معناها عملوا احنا نفيقوا بال importance نتاع la flore intestinale، اللي هي في حد ذاتها ولينا توا نحسبوها un organe presque à part، فهمت، à part entière. donc voilà، الخمائر هذوما والا ال microbiote voilà intestinal. donc عندنا العباد الكل تسمع توا prébiotique، probiotique، شنو ما شنو حكايتهم هذوما؟ c'est vrai نهال، انا لاحظت على اول ما j'ai eu les enfants، اغلبية معناها نتاع les médecins يوجهوني اكثر l'utilisation نتاع البروبيوتيك من الاول pour tout ce qui est digestion، surtout هكا par rapport لولاد صغار وكل شيء. voilà، خاطر هو اذا كان ثم un déséquilibre، donc ينجم ياثر que ce soit على يعمل les ballonnements، que les intestins irritables. donc c'est voilà ال reflux كيف كيف. وبالنسبة للصغار c'est beaucoup plus intéressant. علاش؟ خاطر la flore intestinale، والا توا نقولوا احنا la microbiote intestinale، تتكون خاصة في ال3 سنين الاولانيين نتاع، معناتها في العمر نتاع de 0 à 3 ans. donc بعد 3 سنين تتبدل، اما تتبدل شويه، ومن بعد نحكيو على تبديل بعد ال 70 سنة فما فوق معناها. voilà، donc c'est très important و c'est très intéressant باش تعطي les probiotiques عند الصغار، خاطر ما نعطيو عندهم les prébiotiques، surtout اذا كان نحكيو على nouveau-né ولا حاجه. خاطر les prébiotiques شنو ما توا و les probiotiques؟ انا نعرف les probiotiques، les prébiotiques. les probiotiques c'est هما en fait هذوما معناها les bactéries اللي احنا حاجتنا بهم، اللي هما يعملوا l'effet barrière، يحميونا contre les bactéries الخايبين. معناها ثم les bactéries الباهيين وثم les bactéries الخايبين. les probiotiques هما اللي نقولوا احنا الاكثرية يكونوا هما c'est des fibres اللي هي ال fermentation نتاعهم favorise باش يكونوا ثم les bactéries اللي احنا حاجتنا بهم. حاجتنا بهم. voilà، كيف ما نقولوا مثلا donc les fruits، légumes، الناس الكل تعرف، donc tout ce qui contient الياف. كيف كيف ثم ال chicorée، ثم في ال cœur d'artichaut، معناتها القناريه. donc ثم plusieurs aliments اللي هما يتسميو des prébiotiques، معناها ils favorisent التواجد نتاع les bactéries هذوكم. les probiotiques هما presque les bactéries هما بيدهم اللي احنا حاجتنا بهم، اللي هما justement donc يعاونونا في برشا حاجات. توا les études اللي en cours، حتى بالنسبة لل composition نتاع la flore intestinale، تدخل حتى في مثلا على l'obésité، على maladies métaboliques، تدخل عند في les allergies، تدخل في les maladies معناتها auto-immunes. معناتها vraiment توا les recherches en cours، mais ولينا نمشيو برشا ماذا بينا تكون عندنا donc microbiote intestinal صحيه، en sachant اللي هو راهو نحكيو على 10 milliards de bactéries، معناها c'est énorme، اللي هما يوزنوا à peu près كيلو حتى ال2 كيلو معناها في البدن. oui، موجودين، الاكثرية يبداو موجودين في ال partie inférieure نتاع ال tube digestif وحتى في l'estomac. donc نحكيو على من 800 حتى ال 1000 donc types de bactéries، معناها voilà de souches، voilà donc اللي هما essentiels. بالنسبة ل les probiotiques توا نحكيو، alors les probiotiques نجمو نجيبوهم que ce soit من certains aliments اللي هما fermentés. انا كيف نحكيو على الخمائر، كيف ما نحكيو مثلا على certains، مثلا اكثر حاجة نجمو نجيبو بها les probiotiques هي les yaourts. mais bien sûr ديما ماذا بينا نمشيو les yaourts nature، ماهوش راهو les crèmes، خاطر ديما تصير une petite confusion. voilà، les yaourts nature ساعات يبداو هما بيدهم، ثما certains yaourts يبداو هما بيدهم معناها زايدينهم donc voilà. Voilà, des probiotiques. Des probiotiques. Voilà, اللي يقول لك ساعات يعاونوا في ال digestion et tout. يعاونوا على الهضم وكل شيء. Voilà, كيف ما زاد نجموا ناخذوهم sous forme de complément alimentaire. الكل معناتها الكل trouble ثم كيف ما نقولوا احنا une composition, voilà, نتاع des probiotiques adaptés. Que ce soit للصغار ولا حتى للكبار. Que ce soit للكبار ولا للصغار, bien sûr. D'accord. C'est un sujet. C'est un sujet, en fait, هو راهو sujet واسع وكبير ومازال نجمو on développe فيه, mais هاكا احنا عطينا une idée, ومرة الجاية نوليو كان هكا نعطيو معناتها les souches, نحكيو عليه plus en détail. Plus en détail. باهي, mais على حلقتين هذا يظهر لي نحكيو فيها, donc الحلقة الجاية نكملوا نحكيو على les probiotiques et les prébiotiques. Oui. باهي, d'accord, merci beaucoup نهال. Donc اليوم حكينا على les probiotiques, les prébiotiques. الحلقة الجاية نزيدوا نتعمقوا فيه اكثر. Sujet, c'est un sujet vaste et important et surtout توا les dernières, voilà, d'actualité, les dernières recherches اثبتوا l'importance نتاع la flore intestinale. هكا ولا كان نغلط؟ ال microbiote intestinal. بدلوا الاسم ولا ولات microbiote intestinal. لازمني نعمل mise à jour. نعملوا mise à jour, ما يصيرش. Donc merci beaucoup نهال. نرجعوا احنا للعصبان. شايف يظهر لي سبقتني بالكدا وتبارك الله عليك, كل شيء منظم, كل شيء في بلاصته. صحين المقلي يعمل 66 كيف بالبطاطا والفلفل. ومنى واضحه. قليت المقلي. الصحة شيف. وقليت زيادة جرينات فلفل المقرونه الجاريه. الجاتو خرج ومنى واضحه. قصيته. قصينا العصبان بعد ما تفور. العصبان قبل ما تقص تخليه يبرد شوية. يبرد باش ما يتفتتش. باش ما يتفتتش. باهي, هذيك نقصدها المقرونه تو. هكا تو باش نحطو. عندنا الفل numéro 1 نتاع l'Épi d'Or, المقرونه في ال numéro 1 l'Épi d'Or اللي عندها une gamme variée نتاع les pâtes. هذوما les pâtes classiques, فما les pâtes artisanales, les pâtes intégrales, عندها زاده كيف كيف المزلوقه, النواصر, الكسكسي, الفارينه. Donc احنا هوني اخترنا الفل numéro 1, تبدا جيدة تجي في مقرونة جارية تعمل 66 كيف. هي مايسه ريت المقرونه الجارية هذيا surtout هذيا recette جربيه راهو. Recette؟ جربيه. جربيه بالعصبان هكا. اي, العصبان يقولوا عصبان في الكسكاس. اي. هي recette جربيه. باهي, بالنسبة توا تنجم ترمي مقرونة في ال numéro 1, تنجم فما عباد ترمي سباجيتي. فما عباد, voilà, فما اللي يرميو التليفون, فهمتي؟ كل واحد. كل واحد, وفما اللي يرمي النواصر. اي. تجيب لينا برشا زاد نواصر جارية معناها. اي. هكاكا في الماء وكل. في الماء والكل. جيب لينا برشا. هوني باش نزيد شوية. وجربيه زاد النواصر معناها. لا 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 لا. لا باهي. لهنا نزيد نحط نعناع. نعناع شايح. نعناع شايح يبنن les soupes هكا حاجات جارية. العصبين كيفاش باش تحطهم من بعد؟ ليه تزين من الفوق. في وسط الصحن. اي تزين من الفوق. يتاكل معناها كي نقول انا. Voilà. كيما الكسكسي بالعصبان. كيما الكسكسي بالعصبان. باهي. وتوا ال recette الثانية انا مازلت ما فهمتهاش. باهي. توا انا العصبان قصيته لهنا، توا هذا العصبان تاع ال recette الثانية معناها. Voilà، الاولى والثانية. الاولى والثانية، باهي. هوني باش نعمل كابتن عظم. اي. نحط معاهم كيتا ملح. هذايا ال recette نتاع شنو الشيف؟ نتاع التكفين العصبان. باهي، كيفاش باش تكفن؟ كفنوا عظم وفارين، شوية تابل. باش تعملوا pané معناها في والله كاني قلت لك pané وكا. ما تقول لي مكفن انا ما فهمتش، ما دامش تعمل عظام وفارينه باش تعملوا pané؟ مكفن. عصبان pané، مازلنا نسمعوا يا جماعة. عصبان مكفن مايسة. Pané. Pané، مادام باش تحط عظام وفارينه pané، صحيح ولا مش صحيح؟ بربي شنو تسميوه انتوما؟ Pané على صعيب هذايا مكفن، بالفرماج زاده؟ بالفرماج. اي pané بال fromage. اي حطوا شوية. الله عصبان هذا. الفرماج يجي مع العظم؟ اي مع العظم. اي عبيد طول عمرهم ال saveur gruyère ال fromage râpé نتاع ديليس خلطناه مع العظم. طول عمرهم العباد يقولوا عصبان مكفن، مبطن مكفن. اي المبطن مكفن به فهمناه شوية، اما لا ما مشوش ما سمعتش بيه الحقيقة قبل، ما نعرفش. انا je suis sûre اللي فما برشا ما سمعوش بيه قبل. العصبان مكفن بنين برشا مايسة. ال recette هذايا منين شايف؟ والله تونس الكل يعملوها مايسة. كان انا قعدت ما نعملهاش. هاك وليت تعرف. باهي، donc حطينا عظام وفرماج، حطينا الفارينه وباش نعملوا توا نشد عصبان pané. عظام وفارينه نقص ال chapelure. عظام وفارينه ونقص ال chapelure. باهي، الزيت مازال ما سخنش. خليو الزيت يسخن بالكدا. donc هذاك العصبان المكفن باش يجي فوق الصحن المقلي هكا ولا؟ الصحن المقلي. وهذايا ال gâteau déjà حضر. تنجم تعمل، اي تنجم تعمل dressage نتاعك، رد بالك سخون ولا لا؟ لا ça va، هاي كعبه تخرج facilement وحدها. باش نختار الكعبات المزيانين. المقلي حاضر باش نكملوا نحطوا فوقه العصبان المكفن، وعندنا المقرونه الجارية زاده نستناوها تطيب، ومن بعد باش نزينوا كعبات العصبان زاده اللي قعدوا المقرونه الجارية نتاعنا. اذا اللي شاف كملنا هكا، كملنا ça y est. donc هذوكم تقليهم عشرتين وتخرجهم voilà tout simplement. به، donc يظهر لي هكا المنيو نتاعنا كامل. واليوم شاف والله des recettes ساهلين، recettes جدد، ما استانسناش هكا نعملوا ال gâteau بال mélange دروع والزقوقو، وزاد كيف كيف هالعصبان زاد المكفن. شاف هذايا زاد اكتشاف اليوم. يعطيك الصحة في هالدبارة. نمشيو احنا مع بعضنا publicité ونرجعوا من بعديك نشوفوا ال dressage نتاع المنيو نتاعنا نتاع اليوم.